وانا نسيي في les produits locaux. الصراحة المنتجات الوطنية الجزائرية يعطيكم الصحه، تطور سريع والبنه ما عندي ما نقول لكم. ايا نسيو la pâte à tartiner المرجان Kinder Bueno. انا نموت على Bueno، نموت، وراني حابة نعرف اذا ال goût ديالها يشبه ال Bueno ولا خير ولا قل، والراي تاعي راح يكون صحيح، ما نكذب ما نزيد من عندي. يلا. شوفوا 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 شوفوا. Top. بنينه هذه، كون نكمل معها بالمغرفه نولي بقرة sûr. ثافوناست. Top top. فهمت علاش راهي تخلص من الاسواق. هايلة هايله، نديها معايا للطاليان وناكلها للطلاين.